ثم زوز فرسان عابرين سبيل. في الزمان السابق كان لا ثم لا طيارة لا شمني فيه لا كرهبة، راكبين على الخيل. تقول انت تجار ولا زوز اصحاب خرجوا للمصيد نهار كامل وهما سايرين على الارض غايرين. تصفير الشمس يشوفوا في بيت شعر على بعيد. في هاك الوقت هذاك ما ثماش واحد يبات في الخلاء، لازم يدبر وين يبات، على خاطر الناس يخافوا في الليل. الإنسان إذا كان منع من القطعية ما يمنعش من الهوش. السيد نمر الغريب وتلقاه ولو حتى عند العصر لقى العمار يقعد ثم يحبس يبات ما عادش يزيد القدام في النهار يعمل ربي. أي نداو بهاك البيت هذيك من بعيد يشوفوا في حركة كبيرة ومشي وجي وخدام وعبيد وخيل وبل وكلاب تنابح. وصلوا، السلام عليكم وعليكم السلام، كي سبتكم يا فرسان؟ قالوا ضياف ربي. قالوا مرحبا اتفضلوا. في الحين داروا بيهم العبيد، كل واحد شد حصان تلها بيه، جبد له الحكة، نحاله هاك الغبرة اللي عليه ونظف السرج وغطاه وحط له العلفه نتاعو، وتلهاو بهاك الزوز من الناس. جابوا لهم الماء، غسلوا اطرافهم، تبردوا، وكل واحد وصيف واقف عند راسه وشد منشفة. يشوفوا ها هوكا واحد مخرج كبش من الغنم وتك عليه ذبحه، فهموا اللي هذاك العشاء. أي قالوا لهم تفضلوا ارتاحوا. دخلوا البيت الشعر، زرابي كلموات وأقطفة، بيت متاع ناس بسيط. قعدوا التكاوي يرتاحوا، حسة من زمان حتى طاح الليل. جاء العشاء، 6 ولا 7 خدام كل واحد الجايب. أي تفضلوا. خزروا لبعضهم قالوا زعما تي اما هو مول البيت. قالوا يا اخي يا ولادي تي مول البيت وينه؟ ماذا بينا نسلموا عليه. قالوا لهم مش لاهي. اي داروا على هيك العشاء، حط الميدة وزوز خدام غسلوا يديهم وجاو قعمزوا بحذاهم كيف عادة العرب، كل واحد يقص في اللحم ويقطع ويحط قدام اللي بحذاه، ويحط له في الزبدة قدامه باش يخلط وياكل. تعشاو، تحمدوا، تشكروا، جابوا له مغسيل اليدين، غسلوا، نشفوا، رشوهم بالزهر، تحط المانجا بتاع التاي، وقعد وصيف يطيب ويخلط ويقلي في اللوز ويصب ويمد، وهما ساهرين ويشربوا ويتحدثوا وفال حديث ما عاد عندهم ما يقولوا. قلقوا، تغامزوا. قالوا له صيف وين سيدك؟ قال هوني. قالوا له ما يجيش يجيب حدانا؟ قال ما اعرفش. انت ماذا بينا يا ولدي نسلموا عليه، على كل حال احنا في محله وكرمنا. قال ما نجمش نقول، سامحوني. زادوا سهروا شوية، جاء وقت النوم، فرشوا لهم كل واحد مد فرشه. قاموا في الصباح، خلطوا هاك الخدام بريق الماء والليان والصابون والمنشفة، وكل واحد غسل وجهه، خلط الفطور، فطروا، شبعوا، غسلوا يديهم، قدموا لهم كل واحد الحصان متاعه يسهل شبعان راوي نظيف. قالوا للخدام السيد مول البيت ما نجموش نقابلوها. قالوا لهم سيدي راقد، مش ممكن حتى نبقيه بخير ونشكروه على احسانه. قالوا مليح يا سيدي، اتهنى، نبلغوا له. ايا بخاطركم، كل واحد ركب على حصانه وشد الثنية. النهار كله هما سايرين على الارض خايرين في الخلال خالي والعشب. عقاب عشية يشوفوا في بيت ها هيك على طنقول جبل. قالوا هوني نباتوا الليلة. نزلوا على الشبور، عملوا مشاف، وصلوا يلقاوها بيت شعر لا يوريك ولا يروعك، ارقع عد وغلط، والريح يصفر من كل جهة. ظاهر عليها هاك البيت هذيك الفقر والعراء عاملين معاهدة، وهذاك المركز بتاعهم. خرجت عزوزة من الغابرين: مرحبا يا فرسان، على السلامة. السلام عليكم. وعليكم السلام، قالوا ضياف ربي، مرحبا اتفضل. كل واحد هبط من على حصانه، مشات ربطتهم الغادي في الحوش، وجات فرشت لهم اش عندها ما تفرش، موجود من موجود. جابت لهم قربة الماء، غسلوا اطرافهم وشربوا، ومشات هي تحش في الحشيش وتحط قدام الخيل. هما هكايا وشايب جاي، قال لها منين هالخيل؟ قالت له ضياف. عر راسه قال يا ربي نحمدك ونشكرك اللي جبت لي ضيف. ودخل: السلام عليكم، زارتني البركة، هذا النهار المبروك السعيد، شرفتوني. تحت ضبوطه حزمة خبيزة، الخبيزة ما هي الحشيشة اللي ثم ناس يطيبوها يعملوها طبيخة، هذيك القلال اللي ما عندهمش باش الخضرة ينحيوا الخبيزة وين يلقاوها ويطيبوها. مشى للعزوزة قالت له توش مش نعشيوهم هذوما؟ قال لها مو مازال عندك طرف دقيق شعير، وهاو هالطرف خبيزة هذايا، اعمل لنا كسكسي. قالت له باش مش تعمل كسكسي يا اخي، عندك الزيت؟ قال طيب بلاش، هيك اللي عندنا، لو كان ثم راني ذبحت لهم، اما الله غالب. رمالها طرف خبيزه هذيك، قامت كسكست، شعلت النار، ركبت طنجره، حطت كسكاس، ومشى هو قعد بحث الجماعة يوشحل عليهم، وجابد معاهم هدره من غير هدره، وهالخطا السعيد ومنين هالجيه، والعرش الفلاني العرش الفلاني يسمع فيه، وكان يقولوا يحكوا على عم فلان الى اخره. اي احضر العشاء، اي تفضلوا على بركة الله، كسكسي شعير فاعش وبالخبيزه، يجرح حتى في القراجم. لكن الجماعة ياكلوا ويتبنوا، ظهر لهم هايل، ظهر لهم بنا ما ثماش، كأنهم قاعدين على سفرة ملوك. والحديث متاع هاك الشايب منسيهم في هاك الخبيزة وهاك الشعير. تعشوا، تحمدوا، تشكروا، جاب لهم صب على يديهم غشخسلوا. مشى للعزوزة قال لها تي مش عندنا طرفتاي؟ قالت له بربي عقل، انفيفة في قرطاس ما تعملش حتى كاس. قالت يعمل، صب الماء برك، إذا كان ما يجيش بنين ياسر ما يسالش، هاك اللي ثم على كل حال. وطيبت لهم هاك التاي بسمية تاي، وليلة كاملة حتى كل ليل وهو شايخ ويحكي وهما عاملين عليه كيف سهرية عداوها ما تحسش من عمرها. عقاب الليل قاموا رقدوا. قاموا الصباح جابوا لهم الماء غسلوا يديهم ووجوههم. الشايب والعزوزة ما عندهم حتى شيء باش يوكلوهم، المدرق والمخبي تجبد البارح برك، عملوا نفسهم ما في علمهم شيء، كأنهم ما يعرفوش اللي الناس يفطروا في الصباح، وهما زاد عملوا نفسهم مش مستانسين يفطروا الصباح. أيا بقاهم بخير، شدوا الثنية. وزورونا وتزوركم الايام الطيبة الى اخره. كيف بعده واحد منهم طبس على الاخر وقال له: خبيزه من عند باشر، وهذاك حد النعيمه، ولا كبش من عند كاشر لا يعرف للناس قيمه.